السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر فوكسي، وموضوع حلقتنا النهاردة عن تحليل شخصية جولدن فريدي. يعتبر جولدن فريدي من أقوى وأغمض شخصيات اللعبة، ومع ذلك بيكون ظهوره نادر جدا في الجزء الأول والتاني. جولدن فريدي هو الوحيد اللي استطاع الطفل الموجود جواه الهرب من الدمية، وده بيفسر عدم وجود أعين لجولدن فريدي. أما التحرك بتاعه في الجزء الأول فهيفضل مجهول. لو ضفنا رمز 1987 في ألتيميت كوستوم نايت في عدد نشاط الأنيماترونيكس هيطلع لنا جولدن فريدي على طول. لما بيبقى رجل الهاتف على وشك انه يموت في الليلة الرابعة بنسمع صرخة جولدن فريدي، وده بيجعل من جولدن فريدي المتهم الوحيد في قتل رجل الهاتف. وبس كان معاكم مستر فوكسي، اشوفكم في المقطع الجاي، مع السلامة.